اليوم رح نعمل أكلة كتير بحبوها الأطفال وكتير بحبوها كتير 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 بنعمل منها، هي بيتزا. يلا تعالوا رح فرجيكم الخضروات اللي احنا عملناها. أول شي أنا عملت كل الخضروات لحالي. أول شي بيتزا أنا عملتها ليكو حلوة، بس شوي فخم هي. وهي بيتزا عليها سلطة أنا عملتها، وهي بيتزا أنا عملتها، وهي بيتزا عملنا بدها. هلا أنا حأعملكم هي بعدين هي، وراح فرجيكم الفليفلة والزيتون. شو هي الفليفلة وهي الزيتون الأخضر والأسود، وهي السلطة اللي حطينا، وهي الجبنة، وهذا الفطور. الفلفل إيه واحد جبنة راح يصير فيني ماما راح تنبسط. عملت هاي كثير لحالي، يعني أنا عملتها لحالي كل الخضر. guys هاي صارت البيتزا، وشوفوا بيتزا، شوفوا هيك صار معها. ليكو يا عين، شايفين؟ هيدا الفطر استوى، حطينا له زيت وأنا عملته لحالي. تذكروا بكرة، تذكروا بكرة عملت بيتزا مثلها. اوه عملتها لحالي، عملت لها اياها مفاجأة، هي هي نفسها. عملت كمان اثنين. شوفوا كيفكم guys؟ ليكو هاي البيتزا أنا عملتها، بتتذكروا وقت هذيك المرة عملت بيتزا، هي هي نفسها. okay هاي بيتزا تانية أنا عملتها. هيكو هاي سمسم.